السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم نعتذر بعد ما لقيناش هاد المرة الموتور وسخ شوية حيت طاحت عليه البارح الشتا. المهم اليوم ان شاء الله اش بغيت نقول لكم، غادي نبدل ان شاء الله الروايد، بناوات زعما ماشي الروايد، بناوات، حيت صافي سالا ليهم الاجل. شوفها شتي هنا من فوق شوية، ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. المهم بناوات واكلين الدق، خصني نبدلهم، ولكن ما عرفتش بشحال كيتباعو. اللي فايت نبدلهم يقول لي في ال comment بشحال زعما بشحال بدلهم. هادي ما عرفتش واش نبدلها ولا لا، هادي باقية نقية، غير ما عرفتش واش نبدلهم بجوج. اش بان لكم؟ ها يلا تحياتي.